Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mes apprentissages de français de la 5e année d'enseignement primaire. Donc aujourd'hui, nous avons une leçon de communication et acte de langage dans la page 10 et la page 11, intitulée Informer, s'informer sur les Marocains du monde. Donc on passe à la page 10. Donc l'objectif de la séance, c'est أننا informer, c'est-à-dire نعطيو معلومات على مغاربة العالم ثم ناخذ معلومات على مغاربة العالم. Donc on va commencer par j'observe et je découvre. Nous avons ici une image. Donc fait de l'image donc on voit un journaliste, et derrière donc une journaliste normalement c'est une journaliste صحفية, et derrière la journaliste كاين عندنا un écran. Donc هذا c'est un écran, هذه شاشة, وهاد la personne هذه qui parle, هذه une journaliste qui pose des questions, وهذا un journaliste une personne يعني شخص ضيف à distance bien sûr, ماشي ما راهش معاها في نفس البلاصة, وهي كتبوزي لي كيسيون وهو كيجاوب. دونك هنا كنتحدثوا على ان انترفيو. دونك كاين ان انترفيو entre le journaliste et la personne bien sûr représentée sur l'écran. هنايا كنشوفوا ايضا هنا الامر كيتعلق بلو دومين ديال لا سيونس. دونك لو دومين سيانتيفيك, يعني كيتكلموا على واحد الدومين ديال العلوم, ماشي مثلا ديال السياسه. حيت علاش؟ لان كنشوفوا هنا ان لابوراتوار, هنايا كاين مختبر. مثلا يقدروا يكونوا كيتكلموا على فيروس كورونا, مثلا يقدروا يكونوا كيتكلموا على شي مرض, مثلا une maladie, c'est possible مثلا. ils ne sont pas ensemble, ما راهمش في نفس اللابو. فوالا كل واحد سولون شاكان. دونك هادشي اللي كنلاحظوا بيان سور في ليماج. دابا غادي نمشيو نجاوبوا على لي كيسيون. لا بروميير كيسيون, que représente cette image. اذا شنو كتمثل في هاد شنو عندنا, شنو كتقدم لينا ليماج. دونك l'image représente deux personnes qui parlent. Donc la réponse à la question, ان هاد الصوره كتقدم لينا جوج ديال الاشخاص كيتكلموا. Donc cette image représente deux personnes qui parlent. جوج اشخاص كيتكلموا. La deuxième question, les deux personnages sont-ils dans le même lieu? إذا هاد جوج شخصيات كاينين في نفس المكان؟ لا. Donc ils ne sont pas dans le même lieu. Donc les deux personnages ne sont pas dans le même lieu. يعني ما متواجدينش في نفس المكان. علاش؟ Car sur l'écran, c'est la journaliste qui parle derrière elle. L'invité de l'émission ou du journal lui répond. Donc هنايا هذا الضيف كيتحدث معها à distance, chacun dans un lieu différent. يعني كل واحد في واحد المكان خاص به, مختلف على الاخر. دونك كما قلنا في البدايه, la troisième question, à ton avis, de quoi peuvent-ils parler? دونك علاش يعني فاش يقدروا يكونوا كيتكلموا. دونك un sujet concernant les maladies, يقدر كيتحدثوا في واحد الموضوع عنده علاقه بالامراض يعني المتفشيه عالميا مثلا, ou bien dans le domaine ديال لا سيونس, ولا على الاقل يكونوا كيهضروا في واحد المجال ديال العلوم. شنو هي لانديكاسيون ان هذا الشخص هذا كيتكلم من مختبر, كيتكلم dans un laboratoire. دونك فوالا بالنسبه لهاد جو ديكوفر. دابا حنا مهدنا لا سيونس. دابا غادي نمشيو نقراو الديالوج. هذا الديالوج هو اللي خلانا ما درناش هاد الصفحه ديال ديبي.
لأن هاد الصفحة طلبات لينا بزاف، ولكن الديالوج ما كانش عندنا باش غادي نخدمو بيان سور. دونك هنايا غنمشيو نقراو لو ديالوج. دونك لو ديالوج اونتر ان جورناليست اون جورناليست اللي هي هذه اللي كتبان في الصورة، ومع هاد الشخصية هذه اللي سميتو سمير مشهور، هذا لانفيتي. إذن في هاد الانترفيو اللي كيدور بيناتهم هو هذا، سي ان ديالوج، حوار بيناتهم، سي سو فورم دانترفيو. دونك لو جورنالي لا جورناليست: بونجور، مرحبا سمير مشهور. مرحبا بك يا سمير مشهور. دونك vous faites partie des Marocains. إذن أنت من المغاربة qui sont devenus très célèbres. من المغاربة الذين أصبحوا مشهورين dans le monde، في العالم. Parlez-nous de vous. قالت ليه تكلم لينا على راسك. Donc Samir Machour, d'abord l'invité qui va répondre: je suis né à Rabat. إذن قال لها أنا تزاديت في مدينة الرباط. J'ai fait mes études au lycée Hassan II à Rabat. قال لها بأن درت الدراسات ديالي في يعني ثانوية الحسن الثاني بمدينة الرباط. Ensuite من بعد au lycée طارق ابن زيدون، ومن بعد كذلك قريت في ثانوية ابن زيدون أزرو. أزرو مدينة أزرو قريبة من فاس وإفران. Avant de poursuivre، قبل ما نكمل الدراسة ديالي، mes études supérieures، الدراسات نتاعي العليا à l'étranger، في الخارج. دونك هنايا سمير مشهور قدم ليها نفسه وعطاها بعض المعلومات عليه. دونك هاد جي كتعني جورناليست، لا جورناليست. دونك vous avez travaillé dans plusieurs pays. إذا قالت ليه أنت اشتغلتي في بزاف ديال الدول à travers le monde، في العالم. لكن دونك هي عارفة بأنه اشتغل في بزاف الدول، ولكن ما عارفاش شكون هي هاد الدول، غادي يعطيها دي زانفورماسيون شنو هي الدول اللي اشتغل فيها. دونك سمير مشهور هذه كتعني سمير مشهور، هذه ابريفياسيون ديال سمير مشهور. J'ai travaillé sur presque tous les continents. يعني قال لها أنني اشتغلت وعملت تقريبا في جميع القارات. والأمريك في القارة الأمريكية، والأوروب في القارة الأوروبية، والنازي في القارة الآسيوية. دونك هنا يبقى ليه القارة الإفريقية والأسترالية. لا جورناليست: quel poste vous avez occupé. إذن شنو هي المناصب اللي يعني اشتغلتي فيها. دونك هنايا سمير مشهور غادي يجاوب: quels sont les postes que vous avez occupé. Samir Machour: j'ai occupé des responsabilités au sein de plusieurs grandes sociétés. إذن شغلت مسؤوليات في كثير من الشركات الكبرى. les grandes sociétés، الشركات الكبرى فارماسيوتيك يعني ديال الأدوية أو لا ديال الصيدلة. مونديال عالمية. avant ma nomination، قبل ما تتم التسمية ديالي، comme président d'une firme، قبل ما تتم التسمية ديالي رئيس ديال واحد الشركة سود كوريان، شركة جنوب كوريا، كوريا الجنوبية يعني. Donc la journaliste: que pouvez-vous nous dire au sujet de l'évolution du vaccin contre la coronavirus. إذن قالت ليه شنو تقدر تقول لينا على موضوع تطور اللقاح ضد كورونا فيروس، ضد فيروس كورونا. دونك سمير مشهور: concernant les vaccins، فيما يخص اللقاحات، il est noté qu'ils sont en développement. يعني فيما يخص اللقاحات فهي في تطور.
ولا قيد التطوير، قيد التطوير. دونك لا جورناليست اي بور كونكلور، باش نختمو حيت غادي تسالى لانترفيو. كو سويتي-فو دير ان نو تيليسبيكتاتور، شنو تقدر تقول للمشاهدين نتاع القناة نتاعنا؟ دونك سمير مشهور، جو ريست كونفيون، اذا انا واثق. كون تروفغا اون سوليوشن، غادي نلقاو واحد الحل. كو توت لي بوبولاسيون، جميع السكان دي موند pourront en bénéficier، غادي يستطيعوا انهم يستافدوا من هاد لي فاكسان. دونك الضمير كيعيد هاد اون يعني كيعود على لي فاكسان اللي غادي يستافد منها العالم كله، سكان العالم. دونك هذا هو لو ديالوج. دونك اون باس ا pour répondre aux questions, j'écoute et je comprends. Donc حنا سمعنا لو ديالوج، دابا غادي نجاوبو على لي كيسيون. La première question, qui pose les questions? Quel est son métier? إذا شكون اللي كيطرح الأسئلة؟ دونك هنايا اللي كتطرح الأسئلة سي اون فام. دونك سي لا فام كي بوز لا كيسيون. لا فام اللي شفناها في ليماج هي اللي كتطرح الأسئلة. شنو هو لو ميتي نتاعها؟ يعني شنو هي الخدمة ديالها؟ سي إلي جورناليست، دونك صحفي. لا كيسيون 2، qui répond aux questions. As-tu retenu ce nom? هذا اللي كيجاوب على لي كيسيون شكون هو؟ واش عرفتي الاسم نتاعو؟ دونك سي لوم سور ليكران. اذا اللي كيجاوب هو هاد الشخصيه اللي كتبان في الشاشه. هذا الاسم ديالو سي سمير مشهور. حيت حنايا شفنا في الديالوج بانه هو اللي كيتحاور مع لا جورناليست. La troisième question, quel est le sujet de cet entretien? إذا شنو هو الموضوع نتاع هاد لونتروتيان، نتاع هاد لانترفيو، نتاع هاد الحوار؟ دونك هنايا لا كيسيون تورن اوتور دو لا في. إذا هاد الأسئلة كتدور حول الحياة. لي زيتود، لي بوست اوكيبي بار لوي et les découvertes qu'il fait. إذا هنايا لا كيسيون في البداية كانوا على الحياة نتاعو، على شخصيته، على لي زيتود نتاعو، الدراسات نتاعو، لي بوست اللي شغلهم، كذلك لي ديكوفيرت شنو اكتشف والقارات اللي اشتغل فيها. لو سوجي دو لونتروتيان، اما موضوع هاد لونتروتيان، موضوع الحوار، تورن اوتور دو ليفولوسيون دي ريشيرش سور لو فاكسان كونتر لا كورونا فيروس. يعني اما الموضوع اللي تحدثوا عليه في النهايه اللي هو الهدف، حيت دابا هي عرفات به، يعني قدماته للمشاهدين التيليسبيكتاتور، ولكن الموضوع اللي تحدثوا عليه كان هو تطور الابحاث حول لقاح كورونا فيروس. دونك لا كاتريام كيسيون، او سمير مشهور est-il né؟ إذا فين تزاد سمير مشهور؟ Où a-t-il fait ses études؟ وفين دار les études نتاعو؟ Donc il est né à Rabat. Les études lycéennes يعني الدراسات ديال الثانوي دارها، il a fait ses études au lycée Ibn Zaydoun à Azrou avant de partir à l'étranger. من بعد ما يكمل les études supérieures à l'étranger، يعني الدراسات العليا دارها à l'étranger، بينما الدراسات ديال الثانوي دارها في المغرب في جوج ديال لي ليسي ديال المغرب. Quel est le domaine d'activité de cette personnalité؟ شنو هو مجال النشاط او العمل ديال هاد الشخصيه هادي؟ دونك لو دومين d'activité de cette personnalité est la science، la recherche pharmaceutique، يعني في ميدان ديال العلوم، وبالضبط في البحث الصيدلاني، البحث الصيدلاني او البحث في مجال الادويه. Donc la question 6، dans quel pays travaille-t-il maintenant؟ إذن في أي دولة كيخدم دابا؟ إذن هنايا لا شفنا في الديالوج أنه في النهاية خدا منصب رئيس ديال شركة
كورية جنوبية. إذا دونك il travaille maintenant en Corée du Sud. يعني كيشتغل في كوريا الجنوبية. La question 7. Pourquoi la journaliste pose-t-elle toutes ces questions? علاش هاد السيدة كتبوزي هاد les questions, هاد la journaliste, هاد الصحفية. Donc la journaliste pose toutes les questions pour s'informer sur la personnalité et sur son parcours. يعني كتطرح الأسئلة عليه باش تاخد معلومات s'informer. وكذلك لي تيليسبيكتاتور هما ياخذوا معلومات على هذه الشخصيه التي تم استضافتها et sur son parcours يعني على المسار ديالو, مسار الحياه. Donc huitièmement, quelle information apporte Samir Machour à la journaliste sur le vaccin contre la COVID-19? دونك بالنسبه لهاد لا كيسيون 8 غادي نحاولوا نكتبوها هنا, ما كتبناهاش. دونك هاد لا كيسيون لي زانفورماسيون سور كورونا فيروس كوفيد 19. دونك في النهايه شنو قال ليها؟ بان دونك لي فاكسان بالنسبه للتلقيح, لي فاكسان sont en développement, يعني développement. بالنسبة للقاحات راها كتطور دونك هنا قيد التطوير كما قلنا. وأن قال لها بأن toute la population les populations ont bénéficié, يعني غادي يستافدوا ont bénéficié من هاد غادي يستافدوا من هاد التلقيح هذا, يعني جميع ساكنة العالم. دونك هادشي دونك هنايا toutes les populations du monde. Donc voilà tout ce qui concerne هاد les questions. غادي نمشيو لا page suivante. Donc بالنسبة لا page suivante, je réinvestis, j'exploite. غنبداو j'exploite. Donc هنا عندنا deux images. Observe ces deux photos. إذن هنايا كيقولوا بأن لاحظ هاد جوج صور. Choisis une de ces deux personnalités. غتختار واحد لا بيرسوناليتي من هاد الجوج. cherche des informations. غتقلب على معلومات على أحد هاتين الشخصيتين. Et informe tes camarades sur son lieu de naissance. غادي تعطي تخبر ولا تعطي معلومات على مكان الازدياد, le lieu de naissance. Les études, يعني الدراسات فين كانت. Le travail, le domaine dans lequel elle est devenue célèbre, في المجال اللي صبح فيه مشهور هاد الشخصية هاد. دونك حنا اختارينا مريم شديد. دونك مريم شديد est née en 1969. دونك اللي بغى يقلب على شخصية أخرى راه كاين في الانترنت. دونك لو lieu de naissance à Casablanca. هذا تاريخ ومكان ازدياد. Après une maîtrise à l'université de Casablanca, donc بعد ما خدات الميتريز ديالها في مدينة الدار البيضاء, elle reçoit son doctorat. إذن خدات الدكتوراه de l'université de Paul Sabatier. دونك خداتها في واحد الجامعة سميتها Paul Sabatier à Toulouse en France. C'est une astronome. إذن هذه الشخصية هي إنسانة فلكية marocaine de France, donc marocaine et française, يعني مغربية فرنسية. exploratrice مكتشفة. chercheuse باحثة. en nanopratique. en nanopratique c'est-à-dire في المجال ديال القطب الجنوبي متجمد.
دونك هذا هو المقصود. إذن هذا الشخصية هذه ربما كانت أول مغربية كتوصل للقطب الجنوبي المتجمد الجنوبي، دونك هي مريم شديد. دونك هذه دونك حنا عطينا دي زانفورماسيون كيما طلبوا لينا، دونك الدومين تاعها، لو ترافاي، لي زيتود، لا ديت دو نيسونس، لو ليو دو نيسونس ايتترا. دونك جو ريانفيستي. هنايا كنشوفوا عندنا 3 ديال الشخصيات avec une ou un camarade de classe. Choisissez l'une de ces personnalités, collectez des informations, puis par un jeu de questions-réponses, informez vos camarades sur ses origines, ses études, sa vie professionnelle et la raison pour laquelle elle est célèbre. Utilisez la boîte à outils. Thomas, choisis une personnalité marocaine que tu connais, puis donne à tes camarades toutes les informations que tu as sur elle, sans dire son nom. Ils doivent la trouver. Donc هنا دونك هادو بحال ان جو. اذا في القسم غادي تبحث avec tes camarades de classe على واحد المجموعه ديال المعلومات على واحد الشخصيه. ها هما عطاوك هنا 3، اما هاد الدبوز اولا هادي اندري ازولاي جو كخوا، اودري ازولاي، وهادي بلالي. دونك هنا غادي تعطي دي زانفورماسيون، غتقلب على لي زانفورماسيون وغادي ديرو ان جو. واحد التلميذ il pose la question انت tu réponds. انت هو كيبوزي لا كيسيون انت كتعطيه. هو يقول لك à quelle date a été né مثلا، où il est né، فين سكنات، où il a fait ses études، qu'est-ce qu'il fait maintenant، dans quel domaine il est célèbre. donc la question à poser والتلميذ الآخر il va répondre suivant les questions. هذا le premier jeu. بالنسبة لو دوزيام جو أو لا يعني في لا كلاس هادشي بيان سور غادي تاخد واحد لا بيرسوناليتي وما تذكرش سميتها. مثلا غتجيب معلومات على جمال الدبوز ولكن ما تذكرش لو نون تاعو. غادي تقول سي لو كرياتور دو مثلا إلي ني مثلا او ماروك، إلي طون فرانس، سي ان نيموريست. مثلا غتعطي بزاف ديال لي زانفورماسيون. سي لو كرياتور ديال مراكش اغيغ، وهو داك التلاميذ غادي يعطيوك شكون هي الشخصيه التي تتحدث عنها. دونك داك الساعه هما من خلال هذاك المعلومات ولي زانفورماسيون كو تي دوني غادي يحددوا لك شكون هي الشخصيه انطلاقا من دوك لي زانفورماسيون. كذلك يمكن الشخصيات كاملين اللي شفنا في هذا الاخر، طاهر بن جلون، قاد الملاح، يعني الودغيري، بالقاسم، نجاة ايتترا. دونك شفنا بزاف ديال لي بيرسوناليتي. وهنا تي دوا ايتيليزي هاد لا بواط دوتي الا بغيتي تستعد بها. مثلا هنايا pour demander des informations. مثلا هنا لا كيسيون، هنايا قلنا بالنسبه لا كيسيون اللي غادي يبوزي واحد المتعلم على التلاميذ يقدر يقول كياس، كومون سابيل سو مسيو، كونت il est né، وقتاش تزاد، pourriez vous me dire، واش تقدر تقول ليا، que voudrais ولا je voudrais savoir، je voudrais avoir les informations sur. هادو pour poser les questions، demander des informations. إلا بغيتي تعطي دي زانفورماسيون دابا هنا، إلا بغيتي تبوزي، إلا بغيتي تريبوندي زعما وتعطي دي زانفورماسيون غتقول سي ان ارتيست، سي ان جوور دو فوتبول، سي ان سبورتيف، سي ان هيموريست، سي ان ايتترا. سي ان نوم c'est un scientifique. Voilà, donc elle est née donc تزاد في المكان المعين. جو تنفورم غنقول لك بانه كنقدم لك معلومات بانه كذا وكذا وغادي تكمل. هنا tu dois utiliser des verbes et des noms et des adjectifs. personnalité، la célébrité. La célébrité هي الشهرة، homme، femme، médecin، scientifique، artiste، sportif، personnalité politique، شخصية سياسية، origine الأصل نتاعو، les études الدراسات، la vie professionnelle الحياة يعني الحياة مهنية. Les verbes, donc les verbes que tu peux utiliser: interviewer، questionner، parler de، partager، expliquer.
les adjectifs célèbres, connus, brillante, remarquable, dynamique, populaire, etc. دونك هنا غادي نكونوا انتهينا لهاد الحصه هادي. دونك هاد الحصه جات شويه معطله. جو vous remercie et à bientôt.